الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم صيبا نافعا. دعاء المطر مستجاب، واحنا حندعي يا رب خفف على أهل غزة، يا رب خفف علينا يا رب، يا رب خفف على أهل الخيم يا رب، يا رب ترحمنا برحمتك يا رب. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب الفردوس الأعلى يا رب، يا رب الفردوس الأعلى يا رب. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا.